مخرجنا ما يقتنع، مخرجنا صعب، مخرجنا يريد يقتنع. عندنا هنا كنا نعرف هسه هاي الورقة البيضاء اللي قدامك. اول ما تجيبيها هي بيضاء، ما بيها لا خط ولا شيء، الا انت تكتبين عليها او تجي هي مخططه. تمام. عندنا أنا شنو؟ دفتر شنو؟ دفتر فارغ. ابيض. اللي اريده من يمك بس تنفخين. نفخي. ما من المعقول انه يصير شيء، لان هو نفخه مجرد بسيطة. بس نفخينا بعد نفخه. لا مستحيل. نفخينا بعد نفخه. هسه شنو هو؟ واحد رجع ابيض. لا تشاهدون كادرنا. أنا الصوت مدى يوصل. هسه هنا عندنا ورق. هنا صح. بهاي اللعبة اللي أريده من يمك تحاولين إنه شنو بقدر الإمكان إنه تخطئيني. أخطئك. إي، يعني شقل لك عكسي. تمام؟ تمام. أريدك تقولين stop بأي مكان يعجبك. stop. هنا؟ تغيرين؟ لا. بعد؟ لا. مصرة على الاختيار؟ العيد. نكمل فوق. بعد؟ بعد. تمام. stop. هنا؟ ما تغيرين؟ لا. أبد؟ أبد. اخذيها. شوفي الكاميرا. كاميرتي. تمام. رجعيها. هسه الورقة وين؟ جوا. بالنص. وكنا نعرف أن الورق مختلف. تمام؟ الورق قدامنا والورقة بعقلك. اللي أريده من يمك بس فكري بالورقة اللي أنت اختاريتيها بعقلك. تمام. أخربط الورق أنا؟ لا لا ما يحتاج، بس فكري بيها. أنا؟ لا ما يحتاج. أوكي فكر بيها. صعب يصير شيء من ناحية التفكير. صح لو لا؟ صح. بس إذا نجي راح نلقى ورقتك هنا. لا مو هاي. وإذا نجي أكثر راح نلقى الورق كله صار بس ورقتك. بس مو هاي الورقة. لا هاي. مو انت قلتي غلطيني. اي بس الورق كله تحول. لا مستحيل. نفس الورقة يعني. زين خلينا نسوي شيء بعد نغيره. نفخ على زين الورق. شلون الورق كله تحول اس؟ تتشاهد بس. وين الكاميرا؟ ارفع ايدك. اي. الورق كله تحول اس. اس دينار. زين خلينا نسوي شيء بعد. يلا. نفخه من يمك. تحول ارقام رجع. مثل ما قاعد تشوفون رجع ارقام. شلون؟ أنا حرت. بعد أريدك تفاجئني. عندنا هذا حبل، تأكدي من يمه بيه شيء أو لا؟ هذا حبل، إيه. كنا حية. حية صفرة تس. زين، هذا حبل عقال. ما بيه شيء. أوكي. زين. طيب. ها تريده؟ وأنا سويت طبيعي، عقال ما بيه وضبطت. شيء. إيه. بس إحنا كوننا كمقدمين عروض، شلون أقول لك؟ الشغلة اللي نجيبها نسوي بها فد فنية. زين. اللي هي الفنية شنو؟ مثل ما تشوفين الحبل هيك وقف. زين، نفخ زين. عليه. رجع وقف. وإذا تقدرين تسويها. إيه أوكي، هو سيم بداخله. إن شاء الله أرفع راسكم. هو إيه أكو سيم، بس ما دا أعرف. وقف. إيه يا تسيم. يابا مخرجنا إيش قد صعب.